في زمن بعيد بعد آدم عليه السلام عاش نبي عظيم، رفع الله مكانته وذكره، وأبقى له ثناء جميلا بين الناس، ورآه النبي محمد صلى الله عليه وسلم في السماء ليلة المعراج، ويذكر أنه أول من خط بالقلم وأول من نظر في النجوم. فمن هو نبي الله إدريس عليه السلام؟ أهلا بكم من جديد في سلسلة قصص الأنبياء من قناة نور السيرة. في حلقتنا الثانية نقف مع قصة نبي جمع بين العلم والإيمان وبين العمل والدعوة، فرفعه الله إلى مكانة عالية. إنه نبي الله إدريس عليه السلام. بعد أن أهبط الله آدم إلى الأرض، توالت الأجيال من بعده، وانتشر بنو آدم يعمرون الأرض. ومع مرور الزمن كان الناس بحاجة دائمة إلى من يذكرهم بربهم، ويثبتهم على طريق الحق، ويزيدهم علما وهدى. فاقتضت رحمة الله أن يبعث فيهم من يهديهم، فاصطفى الله من ذرية آدم رجلا صالحا فجعله نبيا اسمه إدريس، وهو في سلسلة النسب الشريف من أجداد نبي الله نوح عليه السلام. نشأ محبا للعلم والعبادة، صادق القلب واللسان، فاختاره الله لحمل رسالته إلى الناس. والنبوة ليست مجرد شرف، بل هي أمانة ومسؤولية عظيمة، أن يبلغ النبي عن ربه ويدعو الناس إلى الحق ويصبر على ما يلقاه منهم. حمل إدريس هذه الأمانة بصدق وإخلاص، فكان قدوة لقومه في العلم والعمل، يدعوهم بلسانه وحاله. وقد آتاه الله علما واسعا. يذكر في الآثار أن إدريس أول من خط بالقلم، فحفظ العلم بالكتابة بعد أن كان محفوظا في الصدور فقط، وأول من نظر في علم النجوم والحساب، وأول من خاط الثياب ولبسها بعد أن كان الناس يلبسون الجلود. لكن العلم عند إدريس لم يكن للتفاخر ولا لجمع الدنيا، بل كان نورا يهتدي به إلى ربه ويهدي به قومه. جمع بين العلم النافع والإيمان الصادق، فكان العالم العامل الذي يعلم الناس الخير ويعمل بعلمه قبل أن يأمر به غيره. ومع سعة علمه لم يشغله ذلك عن عبادة ربه، كان كثير الذكر والصلاة والعبادة، ترفع أعماله الصالحة إلى السماء. لم تكن الدنيا أكبر همه، بل كان كل يوم يزداد قربا من ربه وثباتا على طاعته. ومن أعظم صفاته الصدق، فقد كان صديقا، أي بلغ في الصدق أعلى الدرجات، لا يعرف الكذب في قول ولا عمل، صادقا في عبادته لربه، صادقا في دعوته لقومه، صادقا في وعده وعهده. وبهذا الصدق رفع الله ذكره ومنزلته. ولم يكتم إدريس علمه ولا إيمانه، بل دعا قومه إلى عبادة الله وحده، وإلى الصدق والعدل والاستقامة في الحياة. حذرهم من الظلم والفساد، وذكرهم بنعمة ربهم عليهم، يعلمهم الخير والحكمة بالقول والقدوة الحسنة. والدعوة إلى الله طريق فيه مشقة وصبر، فمن الناس من يستجيب للحق، ومنهم من يعرض ويستكبر. صبر إدريس على قومه، وثبت على الحق مهما واجه من إعراض، لأنه يعلم أن حسن العاقبة لأهل التقوى، وأن أجره على الله لا على الناس. فلما اجتمع في إدريس العلم والعمل والصدق والصبر، جزاه الله على ذلك أعظم الجزاء، فرفعه إلى مكانة عالية رفيعة، رفعة في الذكر الحسن بين الناس، ورفعة في الدرجة والقدر عند الله، بقيت له خالدة تذكر على مر القرون. وقد تكلم أهل العلم في معنى رفعته، فمنهم من قال إنها رفعة في الشرف والمنزلة والثناء الحسن، ومنهم من ذكر أنه رفع إلى السماء. وأيا كان المعنى، فالمقصود واحد: عظيم مكانته ومنزلته عند ربه جل وعلا. ومما يدل على عظيم هذه المكانة أن النبي محمدا صلى الله عليه وسلم لما أسري به وعرج إلى السماوات العلى ليلة المعراج، مر على الأنبياء في طبقات السماء، فرأى إدريس عليه السلام في السماء الرابعة، فرحب به أحسن ترحيب، ودعا له بخير. وفي لقاء الأنبياء بعضهم ببعض في تلك الليلة المباركة دليل على وحدة رسالتهم، فكلهم يدعون إلى عبادة الله وحده، وكلهم إخوة في الدين، يتعاقبون على الحق جيلا بعد جيل، وإدريس منهم في الذروة، صديقا نبيا كريما.
ترك إدريس لقومه ولمن بعدهم إرثاً عظيماً، العلم المقرون بالإيمان، والكتابة التي حفظ بها العلم للأجيال، والقدوة في الصدق والعبادة والصبر. فكان نبينا معلماً جمع بين صلاح الدنيا وصلاح الآخرة، فاستحق الرفعة والذكر الحسنة. وفي قصة إدريس دروس خالدة، أولها أن العلم مع الإيمان يرفع صاحبه، فالعلم وحده قد يكون وبالاً على صاحبه إن لم يقرن بالتقوى والعمل، لكن إدريس جعل علمه طريقاً إلى ربه، فرفعه الله به في الدنيا والآخرة. وثانيها أن الصدق طريق الأنبياء، فبالصدق ترفع الأعمال وتقبل، وبالصدق نال إدريس وصف الصديق. فمن أراد أن ينال منزلة الصادقين فليصدق مع الله في عبادته، ومع الناس في معاملته، ومع نفسه في كل حال. وثالثها أن المكانة الحقيقية عند الله لا تنال بالمال ولا بالجاه ولا بالنسب، وإنما تنال بالطاعة والإخلاص والصدق، فاطلب الرفعة من حيث طلبها الأنبياء، من باب العبودية الخالصة لله والعمل الصالح النافع. هكذا كان إدريس عليه السلام نبي العلم والصدق والرفعة، قدوة لكل طالب علم وصاحب إيمان. في الحلقة القادمة من قصص الأنبياء نعيش قصة عظيمة، قصة نبي الله نوح عليه السلام والطوفان العظيم الذي غير وجه الأرض. لا تنسوا المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله.